والله انا هالشغلتها وما بيمشوا معي، ما بيمشوا معي من ايش بدك تفكري فيهم، ما بيمشوا معي ابدا. يا عمي لايك من قصة بالراحة، مثل ما بدي احكي انا بدك تعملي ايه؟ مش ايه ايه، بدك تقولي لي ايه بابا حبيبي، حاضر. لك حاطي يشير الايدين وهالحركات وهالهضامه وهالسنين يطلع على برا، ما بيمشوا علي، ما بيمشوا علي. يا عمي شو يا عمي، ما تعملي لي هالحركات وهالحركات، ما مين بدك تتصلي بجدك بستك بعمتك بخالتك، ما بيمشوا الحركات معي. لا لكن انت تعصبنيش. مثل اجري مثل صباطي. بدك تحترمي حالك وتطلع فيي بالبر، انا بيك مش انت بيي. لكن وصلت معي لراس مناخيري، ها قهرتيني لبنطلوني. شو؟